أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمین. مدار پرانوار حضرت حر بن یزید الریاحی رضی اللہ تعالی عنہ در کربلائے معلی سرزمین انبیاء و اولیاء عراق. افتخار احمد قادری.